السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم راكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه دبس العنب. كما تعرفوا مفيد جدا للصحه وفوائده عظيمه بفيتامينات، غني بالكالسيوم ومفيد جدا للاطفال، وعنده وصفات كثيره نخدموا بها، مثال تاع لاغريب للسعله. نشوفوا القوام تاعو كيفاش يجي. شوفوا يجي ولا اروع. وبما رانا في موسم العنب نستغلوا فرصه نخدموا به وصفات كثيره. كما هنايا عندنا خل التفاح، عندنا مربى اللي هو المعجون بالعنب، وانا طريقه تصبير العنب راح نحط لكم الوصفه في صندوق الوصف. وهذا بدايه فيديو كما قلت لكم الدبس العنب. ما عليكم غير تبعوا الوصفه لاخر فيديو. وهنا عندي كميه تاع العنب كما راكم تشوفوا هنا راه مخلط، وهذا النوع اللي يقولوا له حمر بوعمر، يجي مخلط، يجي خضر، يجي كحل، وانا راني درتو كامل مع بعض ماشي مشكل. وانتم ولا حبيتوا ديروا كحل وحده ولا الخضر وحده. هنايا بعد ما غسلته مليح وخليته في الكسكاس، لازم يقطر مليح مليح باش نحوه بحبه، نحطوه هكا في الصحن. من بعد كي نكمل كامل نرحوه، وانتم رحوه كما راكم حابين، سواء ديروا زعما تكرازوه هكا بيديكم فوق الكسكاس ولا اي حاجه، ولا تمكسوه. وانا دركا نكمل هكايا نقيه كامل. فوالا لازم يكون ناشف، ما يكونش مشمخ، نقطروه مليح كما قلت لكم ونقوه هكا باش نرحوه. وانا بعد ما نقيته كامل كما راكم تلاحظوا، وهنا كما قلت لكم سواء ترحوه في الكسكاس ولا ترحوه بالرحيوه هذيك تاع زمان، كما هنايا تقدروا ترحوه هنا، ديروا حبيبات هكايا وتكرازوهم هكا بين يديكم. بصح هنايا كاين حبيبات شويه يابسين، صدق تجيني عمليه شويه صعيبه، درك نروح نميكسيهم في الغاشوار هكا تجيني عمليه سهله. من بعد نصفيه. وانا بعد ما رحيتو فوالا هنا نحكمو الصفايه تكون رقيقه كيما هكايا، نفرغوه الصفايه هكا باش نصفوه مليح. بسم الله. باش نحولو كامل داك البوزل والقشره باش نتحصلو غير على السيرو تاع العنب. فوالا القشره كامل نحوها له. انا نقعد نكمل هكايا نولي لكم باش نكملوا باقي المراحل. فوالا راني خلاص كملت هذيك القشره والعلفه تاع العنب. فوالا وشوفوا العصير اللي تحصلت عليه. درك هنايا واش ندير، نروح نفرغو في كاسرونه ولا طنجره. فوالا ونحطو فوق النار تكون قليله، ومره على مره نقعد نحرك فيه هكا باش ما يهبطش لتحت، ونعاود نولي لكم باش نوري لكم النتيجه النهائيه. فوالا هنا بعد ما حطيته فوق النار كما راكم تلاحظوا هنا هو بدا يتبخر. فوالا نقعد نحرك عليه هكايا حتى نتحصلوا على القوام يكون شويه ثقيل كما العسل باش نطفو عليه. هنا راه واجد. دوك نخليه هكا يبرد، من بعد نعمروهم في البلارات يكونوا مغليين دراس.